عشان انا بقول لك كل اللي يشرب قهوتي كل يجي لي تاني، تعالى اعمل لكم فنجان قهوه محترمه. ازاي بقى ومظبوط بقى بحاجه ايوه مختلفه؟ طبعا. مقاديرك ايه في القهوه المظبوطه؟ معلقه ودوت غامقه على فاتحه. يعني وسط. تمام. يعني واحده وربع وسط، واحده وربع سمره، وواحده وربع فاتحه. ده فنجان واحد معلقتين ونص؟ فنجان بس فنجان كده مش تبقى معلقتين تقيله؟ ونص. لا مش تبقى تقيله، بس فنجان قهوه كويس. وعشان انا بقول لك كل اللي يشرب قهوتي كل يجي لي تاني. ليه؟ لان انا مش بعمل ولا بعمل قهوه بميه سخنه ولا بتاع الكلام ده اللي هو في السهل ده. لا كل حاجه بطبيعتها وميه بارده وعلى نار هاديه وكل حاجه الحمد لله. كم سكر بقى على الفنجان ده؟ ما مش كله، ما مظبوطه معلقه. الكراميل 4 معالق، الزياده 3. ايه الكراميل دي بقى؟ الكراميل اللي هي فوق الزياده. وعندك الزياده 3، وعندك المانو معلقه ونص. ايوه. الناس بيقولوا لك بقى على القهوه بتاعتك ايه؟ تسلم ايدك يا ام محمد. الفنجان ده ب 10 جنيه؟ والله اسعار يعني ولا في لازم الأحلام. نحس بالغلابه، عشان احنا ايه، من ضمن الغلابه برضه.